السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la fonction financière de l'entreprise. شفنا قبل en détail la fonction commerciale, la fonction production et la fonction administrative. واليوم غنشوفوا la fonction financière. Définition de la fonction financière. C'est une fonction qui assure la circulation des fonds et de capitaux à l'intérieur de l'entreprise et l'échange des flux monétaires avec l'extérieur. يعني واحد القسم اللي كيهتم ليا انه يضمن لي سيرورة الفلوس في داخل الشركة، يعني تدور لي الفلوس داخل الشركة، la circulation des fonds et de capitaux ديال رؤوس الأموال داخل الشركة، وحتى في l'échange des flux monétaires avec l'extérieur، يعني تبادلات ديال القيم المالية مع خارج الشركة. يعني ملي غتشري راه غادي تخلص، يعني كدير تبادل مالي مع l'extérieur. راه ملي غتخلص الدولة لي زامبو راه كدير تبادل مالي مع l'extérieur. دونك هاد لا فونكسيون فينانسيير كتضمن ليا هاد الحوايج، كتضمن لي انا الفلوس يدوروا ليا داخل الشركه وخارجها بواحد الطريقه معقله، يعني ما تخليش الشركه تطيح في واحد لا كريز. داكوغ، غادي نشوفوا دابا لي رول دو لا فونكسيون فينانسيير. اول حاجه هي mettre à la disposition de l'entreprise les techniques financières nécessaires à son développement، يعني كتوفر المقاوله التقنيات الماليه اللي كتلزمها باش انها تنمو. بحالاش؟ بحال مثلا تقول لها ها ديري كريدي، ها كيفاش غادي ديريه، واش تخلصي لي كليون ديالك، تاخدي يعني يخلصوك لي كليون ديالك بالكاش ولا ديري معاهم لي كريدي. دونك هادو كتعطيها لي تكنيك، يعني التقنيات اللي ممكن يساعدوا الشركه باش ديفلوبا من الناحيه الماليه. داكوغ. apprécier puis contrôler l'intérêt économique des projets. Par exemple, quand l'entreprise veut faire un projet، غدير واحد المشروع راه كتستثمر فيه الفلوس، ياك؟ هاد لا فونكسيون هادي قبل ما كدير لونتربريز البروجي كتمشي كتشاور معاها، كتقول لها واش انا هاد البروجي في الصالح ديالي ولا لا، يعني كتشوف الفلوس اللي غادي تخسر فيه وكتشوف الفلوس اللي غتدخل منه باش تعطيها لانتيغي ايكونوميك ديالو. ابري كاينه prévoir les emplois et les ressources، يعني emploi شنو هما فاش كنستعملوا الفلوس. داكوغ. ressources هما منين كيجيونا الفلوس. دونك لي زومبلوا بحال مثلا انا غادي نشري طوموبيل، غنشري طوموبيل، يعني l'achat d'une voiture c'est l'emploi، يعني شريت فواتور، ولكن ملي جبت فلوس مثلا جبتهم من لا بنك، يعني الريسورس هما لا بنك، لي زومبلوا شريت فواتور، achat d'une voiture. داكوغ. دونك هاد لا فونكسيون هادي elle prévoit هاد لي زومبلوا et les ressources. كتقول باش تشري لونتربريز ان ماتيريال ولا واحد لوكال ولا باش دير واحد لانفستيسمون، ها لومبلوا اللي ها شنو غادي دير به وها منين غتجيب الفلوس. داكوغ. contribuer à la définition des conditions de vente et d'achat. Bien sûr قبل ما انت كشركه قبل ما كتشري مع واحد الشخص، قبل ما كتشري من عنده كديروا دي كونديسيون داشا، يعني شروط الشراء. يعني كيقول لك انت غتخلصني كاش، غادي نجيب لك الليفريزون غتكون على حسابك، باغ اكزومبل غادي نخلصك بالشيك ولا نخلصك اسبيس ولا غنخلصك كريدي ولا سور بلاص. دونك هادو هما لي كونديسيون داشا، وهادشي كيكون حتى في لا فونت ملي كتبغي تبيع لي كليون ديالك كدير معاه دي كونديسيون دو فونت، يعني غادي تخلصني بالشيك، غادي تخلصني كاش، غتخلصني كريدي. داكوغ. دونك هاد لا فونكسيون هادي elle contribue، يعني كتساهم في يعني في ديفينيسيون ديال هاد لي كونديسيون. كيفاش كتساهم؟ كتقول لك انت الشركه غير خصك الفلوس، يعني باقي ما عندكش واحد دي بريفيزيون، يعني ماشي عندكش فلوس ديال الاحتياطات كتار. اشنو غادي دير باش تبيع الكليان؟ غتقول ليه غتخلصني كاش. داكوغ. باش هكا ما طيحش انت في الكريز. داكوغ. دونك هادو parmi les rôles ديال لا فونكسيون فينانسيير. دابا غادي نشوفوا واحد لي نوسيون. عندنا لي بوزوان دو فينانسمون. شنو هما لي بوزوان دو فينانسمون؟ يعني الاحتياجات اللي كيخليوني انا نخسر الفلوس. داكوغ. كاينين دي بوزوان دو فينانسمون ا لون تيرم، يعني كنخسر فيهم الفلوس ولكن الربح ديالهم ما كيجي حتى لواحد المده طويله. وكاينين لي بوزوان دو فينانسمون ا كور تيرم، يعني كنخسر فيهم الفلوس وسور بلاص كيعطوني نتيجه، سور بلاص كنشوف الربح، ماشي سور بلاص ولكن على الاقل واحد السيمانه، واحد في الشهر. داكوغ. وهاد البوزوان دو فينانسمون، هاد لي بوزوان ما كيداروش ديما كل عام. الشركه ما كديرش، ما كتخسرش الفلوس بزاف هاد لي بوزوان كتخسرهم، ماشي ما كتخسرش بزاف، يعني ما كتخسرهمش بزاف المرات في السنه، يعني من عامين من 10 سنين عندك كدير دوك المصاريف. وكاينين لي بوزوان دو فينانسمون ا كور تيرم الشركه كديرهم تقريبا بزاف المرات في العام. نشوفوا مثال ديال لي بوزوان دو فينانسمون ا لون تيرم، هو الانفستيسمون، هو الاستثمار. دونك l'investissement شوفوا شنو كيعني. l'investissement est une dépense immédiate dont l'entreprise espère un gain futur et qui entraîne des besoins de financement importants. دونك l'investissement يعني الاستثمار هو واحد ديبونس، يعني واحد المصروف
ايميديات، يعني كتخسروا الشركه سور بلاس، يعني الشركه كتسنى من وراه واحد لو غان فوتور، يعني واحد الربح في المستقبل. وهذا الانفستيسمون انترين دي بيزوان دو فينانسمون امبورطون. يعني هذا البزوان هذا كيكون يعني المصروف كيكون يعني نيت شي حاجه، يعني مبلغ كبير شويه باش انت دير واحد المشروع اللي غيعطيك نتيجه من بعد، راه غيكون شي حاجه اللي كبيره، يعني يا غتشري شي حاجه اللي غاليه بزاف، يا غتستثمر في مشروع اللي غيخصو بزاف ديال لي ريسورس. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفوا لي تيب دانفستيسمون، يعني انواع ديال الاستثمارات. كاين الانفستيسمون دو كرياسيون، يعني الاستثمار باش انت كتكريي لونتربريز ديالك، باش كتصاوب باش كتحل لونتربريز ديالك، راه ضروري ما كدير انفستيسمون ماشي غير كتجي وكتحلها. خاص بيان سور تشري اللوكال فين غديرها، خاصك تشري لي ماشين، خاص لي فري دو كرياسيون. داكوغ. دونك هذا كنسميو انفستيسمون دو كرياسيون، اللي الربح ديالو ملي كتكريي اونتربريز راه ماشي سور بلاص كتدخل لك الربح، حتى كدوز واحد المده طويله. هذاك الشيء علاش حنا سميناه بوزوان دو فينانسمون ا لون تيرم، يعني مده طويله عاد باش كتدخل ليا الربح. كاين لانفستيسمون دو رومبلاسمون، يعني انت درتي شركه كرييتيها، ولكن من بعد بغيتي تبدل واحد لا ماشين بون اوتر ماشين. داكوغ. بغيتي تشري ماشين مثلا، كانت واحد لا ماشين كدير لك كتصاوب البلاستيك، انت غتشري واحده اخرى اللي كتصاوب مثلا الحديد. دونك هذا كتغومبلاسيها. دونك هذا كيتسمى حتى هو انفستيسمون، حيت ديك الماشين ملي كتشريها ملي كتبدلها ماشي سور بلاص كتعطيك النتيجه، حتى كدوز واحد المده عاد باش كتشوف الربح ديالها. كاين لانفستيسمون ديكسبانسيون. اكسبانسيون يعني التوسع، يعني انت شريتي في الاول واحد اللوكال صغير، داكوغ، ومن بعد ملي وليتي كتدخل الفلوس بغيتي تزيد هذاك اللوكال تكبرو، دونك كدير انفستيسمون ديكسبانسيون، كتزيد تشري لوكال اخر. داكوغ. وكتوسع بيان سور، راه كدير دي فري كتخسر عليها الفلوس، ولكن راه كتجيب لك واحد الربح ا لون تيرم. لو سيكل دانفستيسمون هو المده ديال الاستثمار. الاستثمار يعني امتى كيعطي الربح ديالو. يقدر يكون هذاك لو سيكل يقدر يكون هذاك لو سيكل طويل بزاف. سي ان سيكل لون يعني طويل، كي كومونس بار لا كرياسيون دو لونتربريز، كيبدا مع الافتتاح ديال الشركه ملي كتكريها، اي ساشيف يعني كيسالي ا سا ديسوليوشن، يعني ملي كتسالي لونتربريز. يعني الاستثمار انت ملي كتحل اونتربريز كتقول غنربح، ولكن ما كتحددش المده امتى غتربح. يعني كتقول غنحلها غنستثمر هاد الفلوس، ولكن امتى غنبدا نرجعهم هذيك المده راه طويله بزاف. داكوغ. يعني الانفستيسمون كيبقى مع لونتربريز حياتها كامله. داكوغ. دابا غادي نشوفوا هذوك لي بيزوان دو فينانسمون ا كور تيرم، يعني شي مسائل كنخسر فيهم الفلوس وكيجيبوا لي الربح ا كور تيرم. سي كنسميوه لو سيكل ديكسبلوطاسيون. هنا كنقولوا لو سيكل دانفستيسمون يعني كيكون طويل بزاف. لو سيكل ديكسبلوطاسيون كيكون صغير. انت بلاتي نشرح لكم اكثر في الانفستيسمون. كما قلت لكم انفستيسمون غديروا واش غادي ديروا كل عام، واش كل عام لونتربريز غتشري لوكال، كل عام غادي توسع. لا، لونتربريز كديروا مرات قلال لانه كيكون غالي بزاف. داكوغ. كيكون الكود ديالو غالي، يعني لونتربريز خاص تكون مستعده مزيان فينانس من الناحيه الماليه عاد باش دير الانفستيسمون. اما لو سيكل ديكسبلوطاسيون c'est un cycle court, يعني قصير, qui sépare la date de l'achat des matières premières et la date de vente de produits finis. يعني انت ملي كتشري الماتيير بريمير المواد الاوليه وملي لا دات ملي كتبيعهم، هذاك هو لي سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني سيكل ديال انت كتخدم فيه. داكوغ. كتخدم فيه دوك المواد الاوليه كتشريها كتخسر فيها الفلوس، ولكن اون فوا كتبيعها راه كتدخل فلوسها، يعني واحد السيكل اللي صغير. دونك السيكل ديكسبلوطاسيون عقلو مزيان فيه لو سيكل دابروفيزيونمون، يعني ملي كتشري سلعه، لو سيكل دو برودكسيون ملي كتبرودويها ملي كتعاود تصنعها، اي لو سيكل دو كوميرسياليزاسيون باش كتبيعها. هادو هما لي يعني لي زاكتيفيتي اللي كدير لونتربريز في لو سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني كتشري كتدير برودكسيون كتكوميرسياليزي. بيان سور هادو كديرهم بزاف المرات في سنه، يعني كيخصهم واحد البوزوان دو فينانسمون ا كور تيرم. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفوا ها هي لونتربريز عندها دي بوزوان دو فينانسمون باش كتفينونسيهم، باش كتمول هادوك لي بوزوان اللي عندها. كاين فرق الا كانوا هذوك لي بوزوان دو فينانسمون ا لون تيرم راه غيخصها واحد المبالغ اللي مهمه، يعني غيخصوها دي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم. الا كانوا لي بوزوان دو فينانسمون ا كور تيرم راه غادي يخصها مويان دو فينانسمون، يعني وسائل باش تمولهم باش تخلصهم ا كور تيرم. غادي نشوفوهم بجوج دابا. دونك لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم، لو كريدي فورنيسور، يعني الوسائل اللي كتمول بهم لونتربريز هاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون. شنو ممكن يكون كريدي فورنيسور، يعني تشري من عند الفورنيسور ديالها بالكريدي، كتشري سلعه ياك، يعني الشراء ديال السلعه لاشاد مارتيا بريمير راه كيدخل في سيكل ديكسبلوطاسيون. دونك كتشري سلعه بالكريدي، كتشري عنده سلعه كتقول لي غنخلصك من هنا لشهرين ولا من هنا لشهر على حساب.
كاين لو كريدي بانكير كتسلف من عند لا بنك مثلا باش تشري دي ماتيريال ولا دي برودوي. دونك هنا كنسميوه كريدي بانكير ولكن خصو يكون موان دان نون. يعني ملي كتمشي عند البنكه كتسلف من عندها واحد الكريدي اللي مدته كتردوا ليها في اقل من عام كيتسمى موان فينانسمون ا كور تيرم. داكوغ. وكاين لا فاكتوراج غادي نقراو شنو كيعني. سي une opération par laquelle l'entreprise peut vendre ses créances à une entreprise spécialisée appelée facteur. دونك هي واحد العمليه اللي من خلالها المقاوله كتبيع الكريونس ديالها، يعني الفلوس اللي خصنا نعطيهم ليها حنا، يعني الفلوس اللي من حقها à une entreprise spécialisée واحد الشركه واحد المقاوله مختصه كتسمى فاكتور ولا entreprise دا فاكتوراج. نشرح لكم هذه بواحد المثال. مثلا انت واحد الشركه ياك عندك واحد الكليون ديالك بعتي ليه واحد المارشانديز ب 30,000 درهم ودار معاك غادي انت بعتها ليه في شهر واحد ودار معاك غادي يخلصك باغ تريت واحد الموين وسيله ديال الاداء ا كريدي غادي يخلصك حتى لشهر 5. انت شركه صافي خديتي عنده لا تريت والكليون يخلصك في شهر 5 ولكن انت احتاجيتي الفلوس بور فينانسي شي حاجه ا كور تيرم ياك احتاجيتي الفلوس في شهر 2. اشنو كدير في عوض ما تبقى تسنى حتى دوز ديك 5 شهور ياك وتاخذ الفلوس تخلص من عند الكليون ياك اشنو كدير كتمشي كتبيع ليه ديك الفاكتور اللي عندك ولا ديك لا تريت اللي عندك كتبيعها لهاد الشركه اللي كتسمى الفاكتور كتبيعها ليها كتعطيك فلوس كتخلصك فيها بيان سور كتاخذ حقها وكتعطيك الفلوس ديالها وهي من عند من كتخلص من عند الكليون. داكوغ. الكليون كيخلصها في شهر 5 يعني بحال كتسربيك دغيا انت تعطيك الفلوس في شهر 2 احتاجيتهم وهي كتخلص من عندك الكليون بحال كتولي هي في بلاصتك كتعطيك الفلوس وكتولي هي في بلاصتك. هذه الخدمه ديال هادو الشركات. داكوغ. هذا هو لا فاكتوراج. دابا غنشوفوا لي موين دو فينانسمون ا موين اي ا لون تيرم يعني باش تفينونسي شي حاجه ا لون تيرم اي ا موين تيرم. دونك كاين لوتو فينانسمون. لوتو فينانسمون اسم على مسمى يعني كتبان من الكلمه ديالها اوتو يعني راسك فينانسمون تمويل يعني كتمول راسك براسك. سي كون لونتربريز فينانس سيز انفستيسمون بار سي بروبر مويان دو فينانسمون بيرمانون بحال لي بينيفيس. يعني الشركه هي ملي كشركه كتمول المشاريع ديالها بسي بروبر مويان يعني اموالها الخاصه. بحالاش بحال بينيفيس بحال ملي كتربح البينيفيس ديالها بلاص ما كتشدو كتعاود دير به استثمارات. داكوغ. كاينين لي زابور نوفو. ابور نوفو يعني ملي شي واحد من لي اسوسي الشركه كيجيب ليا دي كابي كيزيد الفلوس. مثلا انت دخلتي بواحد الكابيتال ديال 10,000 درهم وكتزيد مثلا تزيد عليه تخلي واحد 20,000 درهم اخرى وكتسمى في سميتك يعني لوغمونطاسيون دو كابيتال. الكابيتال باش ممكن يتاوغمونطا سوا شركه كتبيع لي زاكسيون ديالها لواحد الناس كتبيعهم دي اسوسي اخرين وكيتزاد الكابيتال ديالها سوا واحد من لي زاسوسي واحد من الشركاء كيجيب واحد الماتيريال جديد كيدخلوا في الكابيتال ديال الشركه ولا كيجيب واحد الماشين جديده ولا كيجيب واحد لوكال جديد. داكوغ. دونك هادو هما انواع ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. كاينين لي زومبرانت ا موين اي ا لون تيرم يعني كتسلف ا موين اي ا لون تيرم يعني بلوس دان an. هنا كنا قلنا كريدي بانكير كتسلف من عند لا بنك ولكن موان دان an كيتسمى موين دو فينانسمون ا كور تيرم. ولكن الا كان امبران ا موين ا لون تيرم يعني بلوس دان an كيتسمى ا لون تيرم. داكوغ. Qu'est le crédit bail. Donc le crédit c'est un crédit par lequel l'entreprise peut louer un bien au lieu de l'acheter. À la fin du contrat, l'entreprise peut restituer, acheter ou renouveler le bail. Donc هذا واحد الكريدي اللي من خلاله المقاولة كتكري واحد البيان au lieu de l'acheter. مثلا خصها واحد كاميون غالي بلاص ما كتشريه حيت ما عندهاش الفلوس كتكريه وبلاص ما تشريه كتكريه وفي لافان ديال الكونطرا يعني في نهايه الكونطرا مثلا كتمشي عند واحد الشركه اللي كتبيعوا ليها كتكريه لها عفوا كتقول لها غنكريه عندك 10 سنين. ملي كدوز ديك 10 سنين على فان دو كونطرا لونتربريز بو ريستيتوي يعني تردو للشركه تقول لها صافي شكرا ولا تقدر تشريه من عندها كاريمون تقول انا غنشريه ولا تغونوفلي الكونطرا ديال الباي يعني كتقول لها انا غادي نغونوفلي معاك الكونطرا يعني غنعاود نكريه عندك واحد المده ديال 5 سنين ولا 10 سنين. داكوغ. دونك هادو هما لي موين دو فينانسمون ا موين اي لون تيرم. نتمنى تكونوا فهمتوهم. هادو كان الفلوس اللي كيخصوني باش الوسائل اللي ممكن نجيب بها الفلوس باش نفينونسي واحد لاكتيفيتي ا كور تيرم وهادو الموين اللي كيخصوني باش نفينونسي واحد لاكتيفيتي ا لون تيرم اللي كتكون المبلغ ديالها كبير بزاف. داكوغ. دابا غادي نشوفوا لي بارتنير فينانسيي دو لونتربريز يعني الشركاء الماليين ديال لونتربريز. كاينه لا بنك وكاينه لا بورس دي فالور. دونك نعرفوا شنو كتعني لا بنك ونعرفوا شنو كتعني لا بورس. البورس هي البورصه كيف ما كتعرفوا جميع. دونك لا بنك
définition ديالها c'est toute personne morale qui effectue à titre de profession l'une des opérations suivantes: la réception des fonds publics, la distribution de crédit, les services bancaires de paiement. يعني la banque هي كل يعني شخص مورال، يعني ماشي فيزيك، يعني هي كل بيرسون مورال، هي شركة، هي مقاولة اللي كتدير à titre de profession، يعني العمل ديالها وحده من هاد لي زوبيراسيون هادو. داكوغ à titre de profession يعني العمل ديالها البروفيسيون ديالها هو هادشي. la réception des fonds publics يعني كتستقبل الفلوس ياك. لا ديستريبيسيون دو كريدي كدير دي كريدي، وكدير لي سيرفيس بانكير دو بايمون يعني كتقترح عليك دي مويان دو بايمون. تقدر مثلا انت غير بلا بنك تمشي تخلص واحد الكليون اخر، تخلص واحد الفورنيسور، تقول لا بنك ديالك خلصيه لي باغ فيرمون. هذاك السيرفيس بانكير دو بايمون راه من الحوايج اللي كيخليو البنكه كيعطيوها صيفط بنكه. داكوغ دونك هادو هما لي زوبيراسيون اللي خصها دير هذا بيرسون مورال باش تسمى اون بنك. هادي تحفظوها تو سامبلومون، راه سهله ومفهومه. كاينه la bourse des valeurs. Donc la bourse des valeurs, c'est un marché où se confrontent des offreurs et de demandeurs des fonds. حنا كنا قلنا المارشي هو المكان اللي كيلتقي فيه العرض والطلب، ولكن العرض والطلب ديالاش؟ ديال لي فون، ديال الفلوس، ديال الاسهم. Donc les instruments utilisés dans la bourse sont des actions ou des obligations. شنو كنبيعوا في la bourse؟ كنبيعوا اسهم ولا سندات. اسهم والسندات غادي يكونوا في الفيديو اللي فيها لي ديفينيسيون باش نتعرفوا عليهم اكثر. دونك لا بورس هي واحد السوق اللي كيتواجه فيه شي واحد، يعني كيعرضوا لينا والناس اللي كيطلبوا لي فون، يعني الفلوس، يعني اسهم. الفلوس يكونوا سو فورم اسهم. داكوغ فوالا اللي كنستعمل شنو كنبيعوا كنشريو في لا بورس؟ كنبيعوا دي زاكسيون اي دي زوبليغاسيون. داكوغ دونك هادو هما لي بارتنير فينانسيي دو لونتربريز. كاينه لا بنك يعني البنكه كتعاون لونتربريز باش كتفينونسيها ولا كدير عندها دي كريدي، ولا لونتربريز كتحط فيها فلوسها. وكاينه لا بورس باش كتبيع فيها هي الاسهم ديال الشركه ولا كتشري فيها اسهم. وبهاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نكونوا سالينا لو موديول انتربريز اي سون انفيرونمون. غادي تبقى واحد لا فيديو غندير لكم فيها لي ديفينيسيون اللي ممكن يتحطوا لكم ياك، غتكون من بعد هاد لا فيديو، وغادي تكونوا ساليتوا الموديول انتربريز اي سون انفيرونمون. الناس اللي تبعوا معايا هاد لي فيديو من الاول حتى الاخر عرفوا راسكم راه غادي تجيبوا ان شاء الله نقطه كامله في الامتحانات ديالكم، لانني طرقت لاي حاجه كاينه. وكيف ما قلت لكم اي سؤال راه ممكن تطرحوا لي في الكومونتير ونجاوبكم عليه. داكوغ الى خصصتي غير ساعه في النهار وتفرجتي في 2 فيديو في النهار لمده اسبوع ولا كاع اقل، غادي تكمل الموديول كامل. داكوغ دونك عطيو لراسكم الوقت وحاولوا تفرجوا في هاد لي فيديو كاملين. راه سي فريمون سوفيزون. شي لا شفتوهم كاملين راكم ضمنتوا النقطه الكامله في لي زو اف ام وفي لي كونترول ديالكم. ومن هنا الفيديو جايه كنتمنى لكم حظ موفق، والى اللقاء ان شاء الله.